بيتهيألي انت عرفتيني كويس. انا بقى ممكن اعرفك؟ لا. طب ليه؟ عشان انت ما قدرتش علاقتنا. انا قلت يعني اشكرك على اللي انت عملتيه. ما تشكرنيش خالص، انا عملت اللي انا شايفاه صح. هو انت منين كنت عايزه تتجوزيني ومنين بتعملي كده؟ لا، هو انا الحقيقه مش عايزه اتجوز من الاساس، بس قلت اقول لك كده يمكن تفك وتتكلم وتقول اللي جواك. يعني كنت بتشتغليني؟ مش هرد عليك. وانا مش زعلان منك. افندم؟ هو انت ليه مش عايزه تتجوزي؟ مالكش دعوه. طب انا موافق اتجوزك. كتر الف خيرك والله، بس انا مش عايزه. انت صدقتي ولا ايه؟ ده انا كنت بس بحاول اجرجرك في الكلام علشان اسمعك. عايز ايه يا رمزي؟ انت ليه بقيتي كده؟ طيب لو قلت لك مش هتقعد معايا تاني. تلعبيني نفس اللعبه؟ لا، انا ما بلعبش خالص. انا الحقيقه اخدت فيك قرار. انت ما تنفعش تبقى صاحب جدع. ما علينا من الغلط. انت ليه بترفضي كل اللي اتقدم لك وليه رافضه ترتبطي؟ عشان قرار الجواز بيبقى اسهل كتير وانت صغير في السن. ما بتبقاش حققت حاجه في حياتك وخبراتك بتبقى قليله، فسقف طموحك بيبقى واطي قوي. انا لاني من بدري قوي اشتغلت ونجحت وشفت حاجات كتير مختلفه في الدنيا، فمن يومي وانا سقف طموحي عالي. بعدين كل ما الواحد بيكبر بيتقل في الحياه وبيشوف اكتر، سقف طموحاته بيعلى اكتر بكتير، وبتبقى العيوب اللي ممكن يقبلها في الشخص اللي يرتبط بيه اقل بكتير قوي قوي قوي. قدرته على احتمال العيوب بجد بتقل. يعني اصل هو في النهايه الجواز مرتبط قوي بنظره البني ادم لروحه. يعني لو واحده شايفه نفسها معيوبه زي ما بيقولوا كده هترضى بقليلها. انا بقى من يومي شايفه نفسي ناجحه ومتحققه وحياتي حلوه زي ما هي. ارضى ليه بحاجه مش مناسبه بالنسبه لي؟ يعني ملهاش لازمه. يجي حد هيضيف لحياتي اهلا وسهلا، غير كده شكرا مش عايزه. وما تستغربش، انا في زي ناس كتير بيفكروا كده. ايه الدماغ دي؟ اول مره اشوف دماغ الماس كده. ازاي ما عرفتكيش؟ لا، دي مشكلتك انت تحلها مع نفسك على فكره. طب كنت بتعرفيني ليه تحبي تتكلمي معايا وتنكشيني؟ انت ناقصك حاجه؟ ناقصني مكالمه اخر اليوم، المكالمه اللي بتبقى من حد سبيشال غير الناس التانيه. عارف المكالمه دي اللي بتهزر فيها وترغي شويه وتسمع كلمتين يطبطبوا على قلبك ويخففوا عليك سخافه اليوم. ممكن بس افهم يعني ايه سبيشال؟ يعني حد دلاله اكتر شويه من دلال الاصحاب. وانا الحقيقه كنت فاكره ان انت الشخص ده، بس طلعت غلطانه. اشترك في باقات واتشت الشهرية بتبدأ من 14 جنيه و99 قرش، وباقات سنوية تبدأ من 150 جنيه.